السلام عليكم، معكم انا دي زاد. ان شاء الله تكونوا ملاح وبصحه وعافيه. اليوم جبت لكم la recette تاع هاد البسكوي ولا هاد المسكوتشو اللي يخرج لكم الله الله بالطبع كي الريشة خفيف. هاد la recette موالفين نديروها من سنين من سنين، ملي كنت صغيرة ونشفى الماما الله يرحمها تخدمها بهاد الطريقة. Alors تبعوا معايا هاد الطريقة وترحموا عليها ان شاء الله في les commentaires. انا قلت نشاركها معاكم، bien sûr ما نخبي والو على حباباتي. هاد la recette تاع ماما الله يرحمها. Donc هنايا واش نديرو؟ نديرو ربع حبات بيض، ما رايحينش تفرقوا بين الصفر والبياض، ديروا كلش ضربه واحدة وما تخافوش تخرج لكم بالطبع بهاد الطريقة. تبعوا برك الطريقة très très bien. ديروا ربع حبات بيض، كاس سكر، كاس زيت، وزوج حبيبات ياغورت يكونوا تاع la vanille ولا تاع القارص كيما تحبوا، وديروا كيس فانيليا. تخلطوا كلش مع بعض، ومن بعد كي تخلطوا هادوك les produits liquides تزيدوا عليهم كاس ونص فرينه، الكاس اللي تكيلو به السكر والزيت تكيلو به الفرينة. تزيدوا كاس ونص فرينه وزوج اكياس تاع الخميره الكيميائية، voilà la levure chimique، وتزيدوا تكملوا تخلطوا بال batteur ولا بال fouet ولا بال pétrin. تخلطوا وتزيتوا ال moule اللي ديروا فيه المسكوتشو تاعكم، ديروا له الزيت والفارينه باش ما يلصقش، ومن بعد تحطوه في ال four اللي يكون مسخن déjà 180 درجه، وما تحلوش كامل الباب حتى يطيب لكم من التحت ويطلع لكم. خلوها هكذاك ومن بعد تشعلوا لها من الفوق. كي تطيب من الفوق خلوها، طفيو عليها، خلوها une minute في ال four باش ما تفشلكمش. Voilà هاي ليك l'astuce مديتها لكم، ما كاش اللي يمدها لكم في اليوتيوب، jamais لقيتها هاد l'astuce، انا اللي مديتها لكم. Voilà كي تطفيو عليها تخلوها une minute في ال four باش ما تفشلكمش، ومن بعد تنحوها تخلوها تبرد باش ديموليوها. ومن بعد انايا بعد ما ديموليتها وخرجت ليها الله الله كيما راكم تشوفوا، سقيتها بالشربات اللي تعرفوا كامل ديروه، اللي هو السكر والقارص والمزهر والماء. سقيتها بالشربات، راكم تشوفوا كيفاش خرجت لي الله الله بالطبع خفيفة كي الريشة، en plus تخرج لكم طالعه وتحمر الوجه. والى جاوكم ضياف ولا عندكم خطبه تحطوها هكا زيادة مع المعجون، معجون تباسه الله الله، تحمر لكم وجوهكم وتحضروها في دقيقة، ورايحين يشكروكم كامل عليها وياكلوها اكثر من الكاطوات الاخرين. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من la vidéo تاعي و la recette تاع ماما وتترحموا عليها. ما عليا غير نقول لكم شهية طيبة وامسيه طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.